बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 41 सूरतुल माऊन मक्किय्या। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन। हमज़ा ज़बर अ, را زبر را، أرى همزة يا زبر أي، أرأي تا لام زبر تل، أرأيت لام زبر لا، أرأيت ذال يا زر ذي، أرأيت الذي يا بيشيو، أرأيت الذي يو كاف زال زبر كز، أرأيت الذي يكذ ذال زر ذي، أرأيت الذي يكذب با پیش بو، أرأيت الذي يكذب بعد الزر بد، أرأيت الذي يكذب بد دال يا زر دي، أرأيت الذي يكذب بالدي نون زرني، أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدعو اليتيم. فزبر ف، ذال كرا زبر زا، فذا لام زر لي، فذلك كاف لام زبر كل، فذلك لام زبر لا، فذلك زال يا زر زي، فذلك الذي يا زبر يا دال عين پیش دع يدع، عين لام پیش عل يدع يا زبريا، يدع اليا تا يا زرتي، يدع اليتي ميم زبر ما، يدع اليتيم. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. واو زبر و، لام ألف زبر لا، ولا يا زبريا، ولا يا حاضات بيش حض، ولا يحض ضاد بيش ضو، ولا يحض عين زبر ع، ولا يحض ع لام كرا زبر لا، ولا يحض على طا زبر طا، عين ألف زبر ع، طاع ميم لام زر مل، طعامل ميم سين زر مس، طعام المس كاف يا زركي، طعام المسكي نون زرني، طعام المسكين. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. فزبر ف، واو يا زبر وي، فوي لام لام پیش لل، فويل لام لام زر لل، فويل لل ميم پیش مو، فويل للمو صاد لام زبر صل، فويل للمصل لام يا زر لي، فويل للمصلي نون زبرنا، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. همزة لام زبر ال، لام زبر لا، ألا زال يا زرزي، الذي نون زبرنا، الذين هاميم بيشهم، الذين هم عين زبر عن، الذين هم عن صاد زبر صا، لام ألف زبر لا، الذين هم عن صلاة تازرتي، هاميم زرهم صلاتهم، سين ألف زبر سا، صلاتهم سا، هواو بيشه
الذين هم عن صلاتهم ساهون نون زبنا الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون همزة لام زبر لام زبر لا ذال يا زر ذي الذي نون زبنا الذين حاميم بيشهم الذين هم يا بيشيو الذين هم يو را ألف زبر را ऊपर मद الذين هم يرا همزة واو पेश ऊ الذين هم يراءون نون زبنا الذين هم يراءون ويمنعون الماعون واو زبر و يا ميم زبر يم ويم نون زبنا ويمنع عين واو पेश ऊ ويمنعون نون لام زبر نل ويمنعون الميم ألف زبر ما ويمنعون الماء عين واو पेश ऊ ويمنعون الماعون نون زبرنا ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون